ايه يا حمزة اللي في رجلك ده؟ جبت ده منين؟ مين اللي اكل الجبنة؟ اكيد جبنة براميلي، اكيد جبنة براميلي. انت عشان المصيف في رجليك حرقك فحطيت عليها جبنة. انت فرحان؟ ده كريم. انت فرحان؟ ده كريم. كمان بتضرب؟ انت عارف امك هتعمل منك ايه؟ ادعى كده. مش هتروح، ما هي مش هتروح، ما ده مش مرهم وجلدك هيمتصه مهما دعيت.